كثير من الأصدقاء يسألون عن خليط الكناري. هاي خليط اسمه هاي لموزايك، لأن هو خليط خاص كما ذكرناه أكثر من مرة للمربي العالمي هايلا، وهو صنع ألماني 100% والمنشأ ألماني، وهاي تاريخ الإنتاج وتاريخ الانتهاء، وهو حصري فقط للمحل كاردينال والمتوفر لدى أخ عادل العقابي في بغداد. هذا هو خليط، هذا هو خليط. وهو خليط يكون أكثر من 14 أو 15 نوع. ننبت أيضا، هذا هو نفس الخليط. نلاحظ أنواع البذور اللي موجودة به. مع الأسف الشديد لا أعرف أغلبية الأسماء. البذور هاي الشوفان، هاي لا أعرف بالعربي اسمه، هاي كتان الأصفر، وهاي كتان الأحمر، وهاي كمبس، هاي لا أعرف اسمه. 6 هاي دخن، موجود أكثر من نوع من الدخن. هاي بذور الكناري، هاي دخن أحمر. تاسع آخر يسموه الدخن الياباني. 11 سمسم، 12 بذور نيجر، 13 ومن البذور البرية موجود أكثر من نوع، و3 4 أنواع أتوقع به. هاي أيضا لا أعرف اسمه، هاي بذرة. وهاي ميرن يسموه، غالي جدا أيضا ومحفز جنسي. والخليط، وهاي الخليط متوفر ببغداد عند أخ عادل العقابي.